السلام عليكم خاوتي كامل، شفتوا الفيديو الاول. هذه هي الاكسبريس اللي حب يبيعها السيد. المشكل انه الاكسبريس مازال ما تباعتش. انا درت commentaire قلت نديرو 100,000 100,000 نعاونوا الشيخ هذا ونشرو له طوموبيل. كامل الغاشي قالوا لي يا ودي engager ورانا معاك. كي engagé ت وحوست على السيد، déjà لقيت الطوموبيل en panne، راح له joint culasse. déjà هاو الشيخ كامل شفتوه في الفيديو، قال لهم الطوموبيل حبيت نبيعها على بنتي من ذوي الهمم، عندها إعاقة حركية تعباتو، parce que علاه ديما يفتح الباب، كي يفتح الباب واش يدير؟ يهبط ال coussin ومن بعد يعاود. قال لهم شحال في عمرها الحاج؟ قلت لي 48 هكا 42 سنة وهو رافد بنته، يعني شابو، يعطيك الصحة الحاج. أنا قلت في commentaire نديرو 100,000 100,000 نشرو له طوموبيل ونعاونوه. الجماعة كامل منهم حتى من الخارج عيطوا لي قالوا لي يا ودي engager ورانا معاك. اليوم زرنا الشيخ حتى لدارو، ها وراهو يسكن في البليده في موزاي، انسان بسيط عادي. الاكسبريس لقيناها مازال ما تباعتش، هاي كيما راهي. اللي يحب يشري ثاني مرحبا به، نبيعوها له، رويضاتها جدد ما شاء الله. وشنو احنا حبينا نعاونوه، ما همناش دوكا في الاكسبريس هذه، parce que عندنا احنا دزاير نعرفوا باللي عندنا بزاف ناس محتاجه، بزاف ناس كذا، بصح ما يبانوش. هو ربي سبحانه بعث له هذيك القناة باش يبان الشيخ هذا، هو راهو خونا جلالي. احنا ماذا بينا خاوتي دوك نحطوا CCP ونعاونوه بالشي اللي نقدروا، بربي ان شاء الله يشري طوموبيل ويعاون بنته. دوك نوريكم ان شاء الله الطفلة باش الانسان يكون قلبه مطمن. احنا زرناها عنده للدار باش شفنا وعرفنا بساطته، عرفنا انسان متواضع، انسان زوالي، باين باللي فعلا وما توقعش اصلا باش يبان في الصفحات ولا في التيك توك. تبعوا معنا نشوفوا الطفله. بسم الله، هذا المنزل تاعو، هاو راهو، يعني انسان بسيط عادي جدا، يعني ماهوش من الناس اللي تفضل قدامي الحاج تفضل. وهاي ليكم الاخت دليله، ما حبيناش نبينوا الوجه تاعها. خوتنا هاي وراهي عندها من ذوي الهمم. ماذا بينا خاوتي الفيديو هذا يتبارطاجا maximum ونعاونوها ونوقفوا معها. دوك نحط لكم لتحت ال CCP، وان شاء الله بربي ان شاء الله نشرو طوموبيل. كيما شفتوا الطوموبيل راهي déjà راهي en panne، وراكم تعرفوا الانسان لازم طوموبيل باش يتحرك بها. ونعاونوا الشيخ تاعنا، ها هو راهو رانا عنده ضياف في الدار في البليده في موزايا بالضبط. وكما قلتوا لي engager رانا معاك، رانا engagé نا ورانا عنده، وبربي ان شاء الله الشيء اللي كتبه ربي راه يجي من عند ربي. الا حب ربي يعطيك راه يعطيك الحاج. دوكا سبحان الله انت دي طوموبيل عادي تبيع فيها، لقيت روحك في الصفحات في les réseaux sociaux، بالك شاف فيها ربي خير. والجزائريين معروفين. معروفين. خاوتي نعرفوا بعضنا مليح ونعرفوا باللي الجزائريين فحوله. ماذا بينا نعاونوا خوتنا هذه بالشي اللي كان ونشرو لها طوموبيل 4 portes. كاين حتى les طوموبيل spéciales اللي يرفدوا هذو ذوي الاعاقة الحركيه. بربي ان شاء الله فيها خير. والسلام عليكم، partagez لنا الفيديو maximum.